بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم في الجزء الرابع من دراسة الدوائر العددية وعنوان الاشتقاق وتطبيقاته. في هذا الدرس سنتناول اشتقاق دالة عددية في نقطة، ثم اشتقاق دالة عددية اليمين واليسار في نقطة، ثم سنتناول التأويلات الهندسية المختلفة لقابلية الاشتقاق ولعدم قابلية الاشتقاق، ثم بعد ذلك سنتطرق للدالة المشتقة وللدالة العددية والدالة الذاتية، ثم المشتقة الثانية التي نحدد من خلالها نقاط الانعطاف وتقاعد الدالة العددية. إذن نبدأ على بركة الله. الاشتقاق وتطبيقاته. أولا الاشتقاق في نقطة، ونعتبر من الدالة العددية نعتبر F دالة عددية وأعرفها على مجال E و A ينتمي إلى E. إذا نقول بأن الدالة بأن F قابلة للاشتقاق في النقطة A إذا وفقط كانت ليميت ل f de x ناقص f de a حينما على x مع a حينما تؤول x إلى a تساوي n عددا منتهيا ينتمي إلى إذا كانت هذه النهاية منتهية تنتمي نتيجتها إلى L، فإن F قابل للاشتقاق في النقطة A، ويسمى L هذا المشتق ونرمز إليه f بلين de A المشتق في النقطة A. f dérivable en A si et seulement si limite de f de x ou f de a sur x moins a quand x tend vers a est égal à L. مثال ندرس اشتقاق
إلا F المعرفة على A بلس مما يلي F de X est égal à la somme de X plus X sur 2 وده استشقاق التالي معرفة بموالي في النقطة في A تساوي 4 إذا نحسب limite de f de x moins f de 4 sur x moins 4 حينما تقول x إلى 4 إلى 4 تساوي racine de x plus x sur 2 طبعا limite ناقص ناقص f de 4 ناقص جذر 4 زائد 4 على 2 f de 4 تساوي جذر 4 زائد 4 على 2 والكل على x ناقص 4 حينما تقول x إلى 4 تساوي limite de racine de x plus x sur 2 إذن هذه هي 2 زائد 2 ناقص 4 هذا x ناقص 4 نساوي x إلى 4 نستطيع أن نكتب هذه العبارة على الشكل التالي limite de racine de x ناقص 2 زائد x على 2 ناقص 2 لأن ناقص 2 ناقص 2 هي ناقص 4 على x ناقص 4 حينما تقول x إلى 4 تساوي limite هذه ناقص 4 limite de x ناقص 2 على x ناقص 4 حينما تقول x إلى 4 زائد limite de x sur 2 moins 2 كل هذا x moins 4 حينما تقول أيضا x إلى 4 وهذه نستطيع أن نقول بأنها تساوي x moins 2 العوامل والتعويض المباشر 4 تساوي 0 هذه تؤول إلى 0 ولسبب وهذه هي شكل غير محدد لأنها 0 على 0 إذا نواصل الحساب وهذه تساوي limite جذر x ناقص 2 على هذه نستطيع أن نكتبها على شكل متطابقة هامة جذر x ناقص 2 مضروبة في جذر x زائد 2 جذر x زائد 2 حينما تقول x إلى 4 وهذه نستطيع أن نكتب زائد نستطيع أن نوحد المقام تصبح زائد نصف
نضرب في إكس موان 4 هذا إكس موان 4 سنكتب ليميت حينما تؤول إكس إلى 4 إذا تساوي ولا سنختزل راسين دو إكس موان 2 تساوي 1 على راسين دو إكس بلس 2 وهو وهذه تؤول إلى 1 إكس موان 4 على إكس موان 4 تؤول إلى 1 يبقى نصف. إذا الخارج من هذه العملية أنا اختزلنا براسين دو إكس موان 2 يبقى هو 1 على راسين دو إكس زائد 2 زائد 1 على النصف فتبقى ليميت de 1 sur racine de x plus 2 زائد 1 sur 2 حينما تكون x إلى 4 وهذه تساوي على 4 زائد نصف تساوي 3 على 4. إذن F قابلة للاشتقاق في النقطة est égal à 4. Bon. ثانيا التأويل الهندسي لاشتقاق ضلة في نقطة. في الأول هندسيا اشتقاق ضلة في نقطة نعتبر F ضلة عددية قابلة للاشتقاق في نقطة في نقطة A. إذا F يقبل ماسا وعدلته Y تساوي وعدلته Y يساوي F prime de A على X moins A ضرب X moins A زائد F de A. وعدلة المماس الشكل الهندسي للمماس وهو مستقيم يلتقي مع السقف يلتقي مع السقف في نقطة واحدة
F dérivable alors CF, le graphe de F, admet une tangente au point F de A, au point de coordonnées A, F de A. هذه هي النقطة التي إحداثيتها A F de A. ونلاحظ أنه إذا كانت لدينا دالة عددية CF منحناها فإنها تختار مجموعة من المماسات بما أن أغلب الدوال العددية هي دوال قابلة للاشتقاق على مجال تعريفها. إذن فهي تلتقي مع في مماسات مع مجموعة من النقاط، وهذا هو التعريف الحقيقي للاشتقاق، وهي أن منحنيات الدوال تبنى على مجموعة من المماسات. نرجع إلى المثال السابق f de x تساوي racine de x plus x sur 2 وسنحدد معادلة المماس في نقطة A تساوي 4. قلنا أن معادلة المماس هي y تساوي f prime de A x moins A زائد f de A. في هذه الحالة A تساوي 4، f prime de A وجدنا بأنها هي 3 على 4 حينما حسبنا ليميت f de x moins f de 4 sur x moins 4 مضروبة في x ناقص 4 زائد f 4 f 4 تساوي 4. نستطيع كتابتها بالتالي 3 على 4 x هنا تبقى 3 وناقص 3 زائد 4 زائد تساوي زائد 1. 3 على 4 x زائد 1. هذه هي معادلة المماس. إذا أردنا أن نرسم الدالة مع مماسها في علم منظم نستطيع فعل ذلك. نستطيع فعل ذلك إذا أضفنا بعض الملاحظات ونقول بأن ليميت de racine de x plus x sur 2 حينما تكون x إلى زائد ما لا نهاية، هذه النهاية تساوي زائد ما لا نهاية. ولكي نحدد فروع نهائية لهذه الدالة يجب أن
كما رأينا في الدرس السابق الاستخرجة والمحسوبة من اف بإكس على إكس حينما تكون إكس إلى زائد ما لا نهاية، وهذه تساوي تساوي رسم دو إكس على إكس رسم دو إكس على إكس زائد إكس على 2 على إكس إذن على 2 إكس حينما تكون إكس إلى زائد ما لا نهاية تساوي. هنا إذا اختزلت هذه السطر كتبتها رسم دو إكس مضروبة في رسم دو إكس، وأختزل برسم دو إكس تبقى واحد على رسم دو إكس لما تؤول إلى ما لا نهاية، وواحد على رسم دو إكس يؤول إلى الصفر، وهذه تؤول إلى نصف نختزل بإكس تساوي نصف. ثم أحسب ولد بإف بإكس ناقص واحد على نصف إكس حينما تؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية، وسأجد ليميت سأجري ليميت دو رسم دو إكس زائد إكس على 2 من هذه الجهة إلى الليميت دو اف دو إكس ناقص واحد على 2 إكس تساوي ليميت دو رسم دو إكس زائد إكس على 2 ناقص إكس على 2 حينما تؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية تساوي ليميت ورسم دو إكس حينما تؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية تساوي زائد ما لا نهاية. فالسي اف يقبل فرعا شجنيا شجاني في اتجاه المقارب المائل الذي معادلته y تساوي ان جميع x كما رأينا في الدرس السابق. إذا نرسم بقلم المغاير نرسم المقارب المائل ان جميع x يمر من النقطة الصفر ويمر من النقطة التي يفصلها واحد مثلا وطولها واحد على نصف، وهذه النقطتين هذا مقارب مائل. الآن سنقوم برسم معادلة المماس. وجدنا بأن معادلة المماس هي 3x sur 4 plus 1 كذلك هي 3x sur 4 plus 1 في النقطة التي أفصلها النقطة التي أفصلها 4 و F4 وجدناها بأنها هي 4
هذا نقسم 2 3 4. هذا مفصول، والأوتو هو أيضا 4 1 2 3 4. تقريبا هذا هو الناس اسمها مسامر هذا المستقيم الذي معادلته 3x زائد 1 3x على 4 زائد 1 ويلتقي في محور الآلة مع إذا عوضنا x بالصفر مع 1. تقريبا هذا هو الناس الذي نتحدث عنه. هذا القناص كما أننا نستطيع تحديد بعض النقاط. f بموجب x تساوي a sur 2 sur x زائد نصف de x. استخرج f de x لذلك f de x لذلك مرتبة f de x تساوي 1 على 2 نص x زائد 1 على نصف إذن f de x تزايدية قطعا على f de x على مجال تعريفها. تقريبا هذه هي منحنى f الذي سيواصل متوازية، وإن f de 0 يساوي 0 سيواصل متوازيه مع مقارب المائل. سوف أضع المماس بلون آخر. هذا هو المماس السائف. نظر الآن إلى مثال ثاني. مثال ثاني ندرس اشتقاق الدالة
على هذه اف دو اكس تساوي 3 اكس مربع زائد 2. سندرس اشتقاق هذه الدالة في النقطة اكس زيرو تساوي ناقص 1 وأول النتيجة هندسيا. إذا دائما حينما نريد أن ندرس اشتقاق دالة في عدد معين نحسب ليميت اف دو اكس ناقص اف دو موازا على اكس موازا على اكس بلس اف. حينما تقول اكس إذا ناقص 1 وهي ليميت de 3x carré plus 2 f de moins 1 5 ناقص أو محصول على x زائد 1 حينما تقول x إلى ناقص 1. هذه ستكون إلى 3x كاري ناقص 3 3x كاري ناقص 3 على x زائد 1 حينما تقول x إلى ناقص 1 بشكل غير محدد. نطبق قاعدة المتطابقة الهامة x كاري موازا x موازا مضروبة في x زائد 1 على x زائد 1 ليميت حينما تقول x إلى ناقص 1 اختزل ب x زائد 1 ويصبح لدينا النتيجة التالية إذا عوضنا x ب ناقص 1 ناقص 6. إذا f قابلة للاشتقاق في النقطة A تساوي ناقص 1 والCF يقبل ونقسم معادلته Y تساوي F بريم دو A ناقص 6 x هو A في حالتنا هي x A هي موازاة إذا x زائد A زائد f de A في حالتنا f de موازاة f de موازاة إذا أردنا أن نحسبها x تساوي 3x كاري بلس 2 f de موازاة هنا 5 زائد 5 سننشر ناقص 6x ناقص 6 زائد 5 يساوي ناقص 6x ناقص 1.
وهذه هي معادلة المماس عند النقطة التي إحداثيتها في هذه الحالة ناقص واحد ناقص 5. وسنحاول كذلك نرسم مرحلة مع مماس في معلم متعامد ومنظم. وهنا أيضا سنضيف بعض الإضافات، نلاحظ أن هذه الموجبات هو زيكس كاري بلس 2 دائرة موجبة، إذا سنحتاج فقط إلى جهة موجبة، ولكن يجب أن نحسب ليميت اف دو إكس حينما تكون إكس إلى زائد ما لا نهاية. نلاحظ بأنها هي زائد ما لا نهاية، وإذا حسبنا أيضا ليميت دو اف دو إكس على إكس، بما أننا وجدنا ليميت دو اف دو إكس حينما تكون إكس إلى زائد ما لا نهاية، لا نستطيع أن نقول شيئا باستطيع أولا نتيجة هندسية إلا إذا حسبنا ليميت دو اف دو إكس حينما تكون إكس إلى زائد ما لا نهاية، وسنجد بأن هذه النهاية تساوي ليميت de 3x carré plus 2 على x تساوي x إلى زائد ما لا نهاية. إذا طبقنا قاعدة أكبر حد سنأخذ x كاري من هذا البسطي و x من الأقل، تبقى x كاري على x هي x، تبقى النهاية في الأخير تساوي زائد ما لا نهاية. نفس الشيء يقال في ناقص ما لا نهاية. نحسب أيضا f بلون دو x، f بلون دو x تساوي 6x. إذن f متناقصية في R موان و F تزايدية في R بلس التأويل الهندسي أن F CF يقبل فرعا شجري موازي لمحور الأراتيب كما رأينا في الدرس السابق. نستطيع أن نحسب أيضا F دو زيرو، لأن f دو x كما قلنا تساوي 3x كاري بلس 2. إذا عوضنا x 3x كاري بلس 2، إذا عوضنا x بالصفر سنحصل على 2. إذن f دو زيرو واحد 2 هذه f دو زيرو. توصلنا أيضا إلى أن معادلة المماس في النقطة ناقص واحد 5 هي هذه. نبحث عن نقطة ناقص واحد 5 3 4 1 2 3 4 5. هذا المماس أيضا يلتقي إذا عوضنا إكس بصفر يلتقي مع محور الأفاصيل أو الأراتيب في النقطة
ناقص واحد تقريبا سيكون شكله بهذا الشكل. ونستطيع الآن أن نرسم منحنى F بسهولة، ونعلم بأن F يقبل فرعا شجريا موازن بحول الآلة، والسهم من نقطة 2 وسنجد أنه ناقص واحد هنا، سنجد نفس الرسم موازي من محوري. هذه هي الماس الذي كنا نبحث عنه، موازي من محوري الآلة، يبقى أن السيف يقبل فرعا شجريا. إذا سنوقف هنا بخصوص الشقاق في النقطة. استودعكم الله، وإلى الدرس المقبل إن شاء الله.